السلام عليكم، صحة فطوركم خوتي خياتي les clients تاعنا احبابنا كامل يعرفوا ما يشوف. مرحبا بكم، فيديو جديد، سلعه جديدة متوفرة في المحل، بزاف les modèles متوفرين في المحل. صافي طولت 5 دقائق كالعادة، دائما retard. نجو بخيرنا ان شاء الله بربي. كاينه سلعه جديدة اليوم ما شاء الله، les robes حجاب، les robes تاع عيد ما شاء الله في متناول الجميع. كاين بزاف les modèles في القصير في الطويل، كاينه سلعه ما شاء الله، كاينه سلعه ما شاء الله بزاف les modèles، بداو من الطرف حتى للطرف. وكاينه سلعه واحدة اخرى مانيك فاني منا وجو رايحين. كاينه سلعه جابادور فاني توفر. مرحبا بالجميع، بارطاجيو لنا ال live هذا خياتي خاوتي les clients تاعنا كامل. صحة فطوركم، صحة فطورك راضيه، ما تموتيش. الصباح كنت نهضر عليك اختي، قالوا لي كي متهليه في الكوزينة والفطور. كاينه سلعه ما شاء الله وكنبداوكم نحط لكم les modèles جابادور اللي كان خاصنا تاع 100 جابادور متوفر. الموديل هذا، الموديل هذا، الموديل هذا والموديل هذا، quatre modèles في الجابادور دخلوا جدد، كان قديم الاول عاد توفر. دخلنا موديل فان واحد اخر جابادور هذا ثاني كرحه سومه تاعو ما شاء الله. دوك نجو ليه هذا الموديل. تحاليك تحاليك عندنا الموديل هذا، هذا الموديل كنت حوست عليه déjà وكان خلاص لنا كاع، عاودنا وفرنا لكم الموديل هذا ما شاء الله. les couleurs كامل عاودوا توفروا. هذا بال galon، هذه تجي large standard، هذه tendance عالميه، وين نروحوا نصيبوا تصاور تاعها فانيك. اللبسه تاعها ما شاء الله في اللبسه، les couleurs les disponibles عندك في ال grenat تاعها، في ال rose، في ال vert clair، في الفوشيا، كاين بزاف les couleurs فيها، في ال orange، في ال vert، في البيج، في ال grenat تاعها، les couleurs تاعها كامل ما شاء الله. يا ودي ماشي وقتك يا انس، هذا officiel، واحد صاحبي officiel officiel. كيفاش يبلوكي ولي ما عرفتش كيفاش يبلوكي. الموديل هذا فانيك، هذا الموديل عاود توفر خياتي اللي كانوا يحوسوا عليه. نحط لكم التصاور تاعو، حطينا التصاور تاعو في la page، عاودنا حطينا لكم تصاور جدد، les couleurs تاعهم كامل، les tailles فيه standard، تلبسوه grande taille، petite taille، يتلبس ما شاء الله. هذا tendance تاع السنا في كامل الولايات. مرحبا بكم. الموديل هذا prix تاعو 230 الف، راهم يبيعوا فيه 300، راهم يبيعوا فيه 350، راهم يبيعوا فيه حتى 400 اللي شفناهم l'essentiel عند محل مايا شوب 230 الف. حاجة في شباب ما شاء الله، la finition top، قماش تاعو روعه. les couleurs les disponibles عندنا، هذوما les couleurs les disponibles عندنا في الوقت الحالي، يعاود يتوفر ان شاء الله غدوه، بالك لا غدوه يزيد يتوفر les couleurs واحد اخرين. l'essentiel الكمية هذا الموديل ما يخلاش باذن الله، باذن الله. واللي يحتاج جملة يتواصل معنا. في الموديل هذا عندك الموديل هذا تاع القطرية، هذاك شباب بزاف. الموديل تاع القطرية اللي كان عندنا من الاول تاع 190 ثانيك شباب بزاف، عاود توفر ب les couleurs تاعو. les modèles تاع القطرية عاود توفر. ونجيب لكم les couleurs تاع المانكا. يا ودي اصبر يا اسكندر، اصبر اصبر يا اسكندر صاحبي، اصبر اصبر راني في ال live. الموديل هذا او يحوس على الموديل هذا ويستنى في الموديل هذا او يستنى في سلحته، رانيك شفته. الموديل هذا تاع قطرية 190 الف ثانيك، يلبس grande taille، هذا يلبس grande taille، هذا يلبس grande taille، تلبسوها كامل تاع اصحاب ال grande taille. كاينه سلعه ما شاء الله في ال grande taille. عندنا الموديل هذا ثاني grande taille دخلنا اليوم. دوك نجيو خياتي les mannequins اللي رانا ملبسينهم بشوي برك على جال الناس باش ما يخرجوش. الموديل هذا 170 الف، هذا الموديل 170 170 الف ما شاء الله في اللبسه تاعو. الموديل هذا ب 170 فيه les couleurs تاعو، عندنا 4 couleurs 5 couleurs فيه. مايا مستريا قال les couleurs هذا الموديل شو تشوف هذا ما كاش هذا فهم. ريحي ريحي ونشوف هذا شو تشوف الطاولة ما فما est-ce que مازال. هذا ال prix تاعو 170 الف grande taille ويتربط هنا من الداخل. لا هذا ما شاء الله نجوم يتربط من الداخل. كاين الموديل هذا والموديل هذا c'est le même برك ال prix تبدل، هذا 150 وهذا 170 الف. الموديل هذا عاود توفر، هذا كنا قلنا لكم ماشي يكون عاود توفر لنا هذا الموديل. الموديل هذا عاود توفر ب les couleurs تاعو ما شاء الله، les couleurs تاعو كامل شابين. يكون عندنا في ال rose fuchsia، عندك في الموف، عندك في ال bleu ciel تاعو، وعندك في الباج تاعو، وعندك في ال bleu vert تاعو، وعندك في ال blanc sale، وعندك في ال blanc sale تاعو. نعم اخ اروحي شوفي الاخ اذا كي قاعدة. هذا ب les tailles ال prix تاعو 230. شوفي الاخ هذا ب les tailles prix تاعو 230 الف. الموديل هذا موديل جديد شباب بزاف، خدمة تاعو جيلاتين ما شاء الله، بالحزام تاعو يجي شباب بزاف، القماش تاعو روعه، هذا القماش تاعو روعه في الخدمة تاعو ما شاء الله، في اللبسه تاعو. عندنا الموديل هذا، الموديل هذا، هذا الموديل العالميه، الموديل هذا ما شاء الله، هذا كيف كيف، هذا تلبس هكا ب les couleurs تاعو كاع. هذا ال prix تاعو 290 الف، نحط لكم في la page. عندنا الموديل هذا كيف كيف جديد، هذا يجي جديد، يجي large من تحت، هذا يجي large من تحت، يلبس حتى ال quatre، يتلبس حتى ال quatre XL، 3 XL نقولوا، ماشي 4 XL باش ما نبالغوش فيه، parce que هو يجي 4 بصح ماهوش vraiment لباس، تسمى 38، 40، 42، 44، تلبسوا كاع الموديل هذا. ها وهي راهي شاده، ها كتكوته شاده، خرجناك، خرجنا غير يديك، ايه حوش باباك. الموديل هذا ما شاء الله، هذه يجيب les tailles من L حتى 2 XL. تخدمي معايا، تريحي تخدمي معايا، ايه ما حبتش، ما حبتش. عندنا الموديل هذا فانيك ما شاء الله في اللبسه تاعو، كلكم les couleurs اللي disponibles فيه. عندنا الموديل هذا اللي قلت لكم عليه، هذا يجي بالقفله من الفوق لتحت، les couleurs اللي disponibles فيه ما شاء الله في اللبسه تاعو. عندك في ال grenat تاعو، عندك في البوردو، عندك في ال bleu تاعو، عندك في ال bleu في ال vert، عندك في الغوج، وعندك في الباش، وعندك في ال vert clair، وعندك في الموطارد، وعندك في ال rose تاعو. كل حاجة ملبسينها في ال magasin في الموطارد. وهذا ال rose تاعو، هذا ها وراك فاش تلبس اللبسه تاعو ما شاء الله، في تاعو 290. بالنسبة للموديل هذا باذن الله يعاود يتوفر les couleurs كامل فيه. هذا يجيب les tailles، هذا يجيب les tailles من L حتى 2 XL، les couleurs اللي مازلنا فيه. عندنا في ال rose، وعندنا في ال vert، وعندنا في ال orange، وعندنا في ال vert وعندنا في ال vert pistache، عندك في الفوشيا تاعو، عندك في ال grenat تاعو، عندك في ال bleu تاعو. l'essentiel فيه بزاف les couleurs، يعاودوا يتوفروا باذن الله بالك غدوه الصباح ان شاء الله. بالنسبة للموديل هذا كلكم كيفاش ملبوس. عندنا الموديل هذا ها هو كيفاش يجي داير diamantina ما شاء الله. l'essentiel السلعة تاع اليوم شابه كامل، السلعة تاع اليوم كامل ما شاء الله في اللبسه تاعها. هذا الموديل اللبسه تاعو ما شاء الله، ها كيفاش يجي في اليد تاعو، خدمة تاعو فاني شابه بزاف، les couleurs disponibles فيه. يخدم معايا، شدي لي التليفون، تشدي لي هكا، تشدي لي التليفون هكا. هذا les couleurs اللي disponibles فيه. عندك في ال rose نتاعو، حابة تقعد معايا هذه، تقعد تخدم. سلام اخويا، تقعدي معايا، تقعدي. سلام اخويا، صح سحورك لا مزية. الموديل هذا diamantina ما شاء الله في اللبسه تاعو، les couleurs اللي disponibles فيه. عندك في ال rose نتاعو، عندك في ال vert pistache تاعو، عندك في ال bleu vert، وعندك في ال vert هذا ما شاء الله فانيك les tailles من L 2 XL، وعندك في ال orange تاعو، وعندك في ال vert bouteille. les prix 290، هذا ال modèle prix تاعو 290 الف، كيف كيف prix تاعو 290. الموديل هذا اذا كملتي رواحي ديري. الموديل هذا فانيك ب les couleurs تاعو، فيه بزاف les couleurs، فيه اكثر من 13 couleur. هذا الموديل فيه ال vert pistache تاعو، فيه ال grenat تاعو، فيه ال blanc تاعو، blanc sale تاعو، فيه l'aubergine تاعو، فيه بزاف les couleurs، كل موديل ب les couleurs. عندك l'aubergine، عندك في البيج، عندك في ال bleu roi، في ال bleu ciel، في ال vert clair، les couleurs كامل ما شاء الله. هذا الموديل هذا ال prix تاعو 260 الف. ها الجماعة نفتحوا ان شاء الله باذن الله. هذا ال prix تاعو 260 الف. عندنا الموديل واحد اخر، دقيقة برك بديلي تشوف الفم. عندنا الموديل هذا فانيك ما شاء الله، هذا قماش تاعو crêpe turquie، روعه في اللبسه تاعو. كاين يحب يدير بالحزام، هي بالحزام احسن، ولا احسن بالحزام احسن. ها هو اللبسه تاعو كيفاش يجي داير، كاين deux galons فيه هذا وكاين هذا. هذا les couleurs اللي disponibles فيه، هذا les couleurs اللي disponibles فيه. عندك في ال rose نتاعو، عندك في الموف نتاعو، عندك في ال mauve clair، عندك في ال vert تاعو، les couleurs كاع شبان، les couleurs كاع شبان. في الغوج تاعو، في ال vert pistache نتاعو، les couleurs كاع ما شاء الله. في ال bleu ciel تاعو، في البيج، في ال bleu roi، في ال blanc sale، في الموطارد تاعو، في الغوج، في ال vert، les couleurs كاع ما شاء الله. les tailles بالنسبة للموديل هذا عندك من L حتى 3 XL، presque 3 XL. prix تاعو كيف كيف 260 الف. الخدمة تاعو شوف تجي دايرة شابه بزاف، la finition ما نحكيش عليها. الموديل هذا كيفاش يجي داير، ها لا c'est bon، c'est bon. donc نوري لهم الموديل الاخر هذا نولوا ليه. عندنا ساتا ايطاليا، عندنا الموديل هذا اللي باليد تاعو، وهذا ال simple. هذا deux modèles راهم disponibles، هذا 220 وهذا ب 170 الف. زيد la robe هذه عاودت توفرت. بالنسبة la robe هذه عاودت توفرت كاع ب les couleurs تاعها خياتي. هذه la robe عاودنا وفرناها لكم اليوم بالسيف، يعني عاودنا وفرنا لكم كمية محدودة فيها، ان شاء الله نقدروا نجيب لكم منها. هذا الموديل عاود توفر، هذا الموديل عاود توفر كاع ب les couleurs تاعو، كاين فيهم حزام، كاين ما فيهمش حزام. l'essentiel عاود توفر ب les couleurs تاعو كامل خياتي. مرحبا بكم، متوفر في المحل. هذا الموديل متوفر في المحل. جبادور اروح حطي لي حبه حبه جبادور. ها هادي واش بيك حتى خرجي الفيديو. هبطي لي حبه هاك وحبه هاك. عندنا الموديل هذا تاع جابادور، شفتو هكا. عندنا ارواحي منا. هذا الموديل تاع بادور. واش درتيه؟ راني ريتيه. كيفاش بيك قريب حبست لنا ال live، قريب حبست لنا ال live هذه يا عب. صحة فطورك الله يسلمك. الموديل هذا تاع جابادور، الموديل هذا تاع جابادور، عندنا جوج جابادور جبناهم لكم. عندنا الموديل هذا والموديل هذا، البونطالون تاعو هذا verbe في ال marron تاعو، والموديل هذا البونطالون تاعو في ال noir. Les couleurs يجي بالحزام تاعو، les couleurs فيه plusieurs couleurs، شفتوه les couleurs فيه plusieurs couleurs، فيه plusieurs couleurs خياتي. وال prix تاعو شحال؟ هذا جابادور كاينه كمية هائلة فيه، ما يخلصش باذن الله، ماهيش مصطايين وكلش. 100,000 جابادور هذا ب 100,000، هذا جابادور ب 100,000، deux motifs deux وردات ب les couleurs تاعهم 100,000. عندنا جابادور هذا، هذا الجابادور ب les couleurs تاعو les tailles فيه standard taille روبيك، راكم تعرفوه الموديل هذايا l'essentiel. هذا الموديل هذا واحد، والموديل هذا زوج كيف كيف ب les couleurs تاعو. هذا الموديل كيف كيف ب les couleurs تاعو كاع. وعندنا الموديل هذا كيف كيف ب les couleurs تاعو كاع. عطينا الموديل، عطينا الموديل. وعندنا الموديل هذا ب les couleurs تاعو كاع. هذا الموديل ب 180,000، هذا الموديل ب 180. اما السلعة اللي كانت متوفرة في المحل، كاين سلعه اللي مازال disponible les couleurs تاعها les motifs، كاين سلعه راهي متوفرة. بيجاما تاع 3 pièces عاود توفرت خياتي، 3 بيجاما 3 pièces. عندنا motif هذا وال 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 motif هذا والديور هذا. عندنا 6 7 motifs عادوا توفروا les tailles فيهم standard 3 pièces short pantalon. ال prix تاعهم 100,000، prix تاعهم 100,000. عندنا الموديل هذا جديد قطرية، الموديل هذا جديد في القطرية، هذا شباب بزاف ثاني. ال prix تاعو les couleurs les disponibles فيه، les couleurs les disponibles فيه. عندك في ال grenat تاعو، عندك في ال vert، عندك في ال jaune تاعو، les couleurs كاع ما شاء الله. في ال bleu roi ما شاء الله. ال prix تاعو ب 140,000، هذا ال prix تاعو ب 140. هذاك ايه تحبي رديها خليها دوك نسقمهم، خليهم خليكم نسقمهم. هبطي لي الروبه هذيك الفوقانيه، وهبطي لي 3 روبين 3، هبطي لي حبه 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 تاع اليوم جديدة. هذيك واللي قدامها à gauche، اللي قدامها à droite. صافي طارق partagez لنا ال live هذا خياتي les clients تاعنا، partage partage ال partage الفيديو هذا، وطاقين صحاباتكم la famille. Les ensembles هذو les ensembles دخلنا البارح ما درناكمش live عليهم. هذو les ensembles عندك هذا ب les couleurs تاعو motif هذا وال motif هذا وال motif هذا، ثم كاين 3 motifs هكا. كاين الورده هذه وكاين الورده هذه وكاين الورده هذه. 270، هذا 3 motifs 270,000 خياتي. L'ensemble عاود توفر تاع 190,000. واحد واش ديري بيه في هذه البرده الموديل نعاود نوريه لهم. شوف كيف بيك تخيلي، لا تخيلي وحدك. الموديل هذا خياتي ما وريتكمش bien، ها كيفاش يجي داير. هذا tendance ما شاء الله في اللبسه تاعو. عندك couleur هذه، عندك couleur هذا، عندك couleur هذا، عندك في ال vert تاعو، عندك في الباج تاعو، عندك في ال orange تاعو قمة عالمية، عندك في ال bleu ciel تاعو هذا في ال mauve clair، ال rose fuchsia ما نحكيش عليه، ال vert clair، ال rose واحد اخر، كاين 3 ولا 4 les modèles في ال rose. L'essentiel les couleurs كامل ما شاء الله روعه في اللبسه تاعو. هذا الموديل روعه في اللبسه تاعو، هذا الموديل روعه في اللبسه تاعو، القماش تاعو ما نحكيش، راهو متوفر في المحل جملة détail كيما حبيتي. الحقره كاينه، هذا الحقره كاينه. ال prix تاعو 230,000. هذا الموديل راهو disponible كيف كيف، les couleurs تاعو راهو متوفر، مرحبا بكم. زيد الموديل هذا، الموديل هذا روبا، هذه روبا grande taille شوية ما شاء الله في اللبسه تاعها، فيها quatre couleurs، فيها ال vert وفيها grenat وفيها noir وفيها ال rose نتاعها، فيها ال vert و grenat noir وال rose نتاعها ما شاء الله في اللبسه تاعها. تجي standard ولباسه، تجي standard ولباسه. ال prix تاعها 180. عندنا الموديل هذا عندنا الموديل هذا تاع ال galon هذا في القماش هذا، هذا في القماش هذا كاين deux motifs، كاين قماش هذا 120 les couleurs تاعو دوك نوريه لكم، وكاين القماش هذا، وكاين galon هذا في القماش هذا، كاين galon هذا في القماش هذا في البرادا ولا في الاسبياج. هذا ال prix تاعو 150,000. Les tailles فيهم كامل standard. عندنا الموديل هذا جديد. سلام الله. عندنا الموديل هذا في جديد، يجي شباب بزاف، يجي بالحزامه تاعو، ال prix تاعو 190000. لباس ما شاء الله، فيه 4 5 couleurs. كاين les couleurs اللي خلاصوا يعاود يتوفر باذن الله غدوه ولا غدوه، يعاود يتوفر. هذا بزاف les couleurs تاعو. هذا كاين سلعه ما حطيناهاش كاع في ال live، وكاين اللي خلاص، يعني كمية ما كاش بزاف. هذا style يعاود يرديهم كيما كانوا. الموديل هذا كاو راهو، والموديل هذا تاع 150 ب les couleurs تاعو كامل، يعني ب les couleurs تاعو، والموديل تاع 120 mille ب les couleurs تاعو كامل كيف كيف. قماش تاعو شباب بزاف، عندك في ال gris تاعو، عندك في ال beige، les couleurs فيه ما شاء الله، l'essentiel les couleurs فيه ما شاء الله. بالنسبة les modèles هذوما كاين روب حجاب متوفرة شويه، وغدوه ان شاء الله يتوفروا les couleurs واحد اخرين. البليغة عاود دخلتنا، البليغة دخلتنا في ال gris، في ال bleu، في ال noir دخل تاعها، والموديل هذا راه محطوطين l'essentiel. مرحبا بكم، كاينه سلعه ما شاء الله خياتي. الحانوت تعرفون متواجد في موزايا، exactement la gare تاع ال train. التوصيل متوفر كامل الولايات. رقم الهاتف 05 58 46 21 47. طلبية برك باش ديروا ال commande تاعكم في الفايبر ولا واتساب. la page ماناش répondre خاوتي خياتي بزاف la charge. فايبر، واتساب، ديري la commande تاعك، اسم الولاية ولا couleur، ال modèle، تلحقك la commande تاعك و répondre لك ان شاء الله. les robes تاع la Chine راهم disponibles، donc نسيي نحط لكم كل حاجة في les stories تاع les modèles اللي دخلوا. خلوكم بخير، تبقوا بخير وصحة سحوركم، سلام.